تقدر تتسحر بأرخص سعر انت وصديقك، انت وعائلتك، بأرخص بيتزا موجودة بكربلاء. ضروري تجربون، حار وطيب ومقسم. راح تاكلون اطيب بيتزا موجودة بشارع التربية بكربلاء. ما شاء الله، شوف لي الكمية، اغلب الناس جاي تطلب بيتزا على السحور، فشي رهيب. طبعا بيتزا إيليا صارت trend trend على العراق والوطن العربي. هاي طلبات السحور ومستمره. رمضان كريم، وسوينا لكم احلى عروض اللي هن اثنين عائلي لحم او دجاج باختيار الزبون ب 14، 5 دقائق يجهز، ما عندنا كل تاخير. هذا العرض الاول صار جاهز، اثنين بيتزا خضار ويا البطل بيبسي بسعر 12000. اثنين عائلي، واحدة لحم واحدة دجاج، بسعر 14000 وياهم بطل كولا. عندنا العرض ابو ثلاثه، واحد، اثنين، ثلاثه. ب 21000 وياها بطلين بيبسي. بطلين بيبسي وثلاثة بيتزا كبير. شنو ثلاثة لحم لو بيتزا دجاج؟ باختيار الزبون. شوف لي اياها، عجينتها ممتازه، راح طعمها كلش طيب. خدمة التوصيل متوفرة كل مناطق كربلاء. هذا منيو الاسعار، اذا ما ردتوا عروض لا تنسون توصون منهم او تجون تاخذون منهم. عنوانهم بشارع التربية مقابل تربيه كربلاء، مجاور تمن وقيمه.